ويا عيني مسك الراجل شتايم من ابشع الشتايم اللي ممكن تسمعها، بس الراجل يا عيني مش فاهم حاجه. فاكرين الاغنيه الشهيره بتاعت امام عاشور؟ طبعا بعد زيطه الاهلاويه كان لازم ايه بقى، نقنعهم بالدليل القاطع ان اللي اخلاقه هنا كده هتبقى اخلاقه عندك برضه هي نفس الاخلاق. وبصراحه الراجل الزملكاوي المحترم ده رد عليهم رد شافي كافي وافي. اسمع معايا الفيديو ده كده. لما قلت امام عاشور مستحيل يروح النادي الاهلي، بنيت على مبادئ النادي الاهلي. ان واحد شتم رموز النادي الاهلي وشتم جمهور النادي الاهلي وشتم النادي الاهلي. الزمالك ساعتها سابه يغلط في الناس ليه؟ استبعدت برافو عليك، ان هو برافو عليك. طب ما هو برضه بيتكلم في يعني العيب على الزمالك هنا اللي ساب لعيب على عنده. مبادئ النادي الاهلي. طب ما دي نقطه مهمه انا عايز طبعا العيب على الزمالك اللي ساب عنده لعيب يتجاوز من ساعه ما لبس التيشيرت الاحمر غير مش موضوع انا كابتن الخطيب قال له تشيل جمهور الزمالك فوق دماغك. انا اتجاوز كده على انا الهوا. اتجاوز ده بقى الاهلي اللي بيربي ويعيد ويأسس ويكبر ويخلي لك احسن لاعب موجود في الدوري. مين اللعيب؟ هنا الكابتن طارق السيد بيقول ان انا لما قلت ان امام عاشور مستحيل يروح الاهلي كان استنادا لمبادئ النادي الاهلي، لان فعلا مين يصدق ان لاعب بعد ما شتم رموز النادي وشتم النادي وشتم جماهيره ان النادي يتعاقد معاه. فكان رد الكابتن ايهاب الخطيب عليه كالاتي: ان عيب عليك انت لما تبقى نادي زمالك ولعيب من عندك يقف يشتم النادي المنافس، وان ده سوء تربيه من عندنا ولكن عند الاهلي غير، وان النادي الاهلي بيربي ويعلم، وان هات لي غلطه واحده بس عملها امام عاشور بعد ما راح النادي الاهلي، لا لف وتعالى لي بظهرك بقى. في 28/5/2025 وعقب مباراة فاركو والاهلي اللي توج فيها النادي الاهلي بالدوري العام، تعدى امام عاشور على فرد امن الاستاد وسبله بالدين وكسر باب الاستاد على مرأى ومسمع من الجميع، ومفيش ذكر لا داخل النادي الاهلي ولا براه قال له انت بتعمل ايه. اما بقى في 20/6/2024 فامام عاشور بيلم شويه بلطجيه وبيروح يعتدي على فرد امن باحد مولات الشيخ زايد، وبيتعمل له قضيه في محكمه جنح الشيخ زايد وبيتحكم فيها على اللاعب ب6 شهور حبس، واللاعب بيستأنف على القضيه ولكن الاستئناف بتاعه بيترفض بتاريخ 12/10/2024 عشان يروح امام عاشور يلم الحبايب ويروح يعمل قعده عرب ويعمل جلسه صلح مع الراجل، وكل حاجه بالفلوس بتعدي. والحمد لله خلصنا من قضيه فرد الامن. نسكت بقى؟ لا، ازاي؟ عشان يدخل امام عاشور في قضيه تانية بتاريخ 30/12/2024 بتهمه سب وقذف احد جيرانه. ايه يا امو، انت محدش سلم منك خالص كده؟ ده بخلاف بقى خناقته مع محمد الشناوي قائد فريق النادي الاهلي المحترم، وبخلاف فضيحه منى فاروق اللي هو نفسه اثبتها على نفسه بعد ما منى فاروق طلعت لقحت بالكلام وهو زي العبيط تاني يوم راح جاي رادد عليها. اما عن الصوره اللي نزلت قدامك دي فما تاخدش في بالك، ده امام عاشور وهو طالع من الماتش كان بيقول لجمهور الاهلي وبعدين يعني هو هيخاف من ايه؟ ده شتمهم كلهم نفر نفر باهاليهم وفي الاخر واقفين يهتفوا له في المدرجات، فتفتكر يعني هيخاف منهم لو عمل لهم هش؟ ثم يا عم عديها، هنطلع الميديا بتاعت النادي الاهلي تقول ان كان في واحد زملكاوي قاعد في المدرجات وامام كان بيقول له هش. بسيطه اهي. وعلى فكره انا هنا لا الوم النادي الاهلي على اي تصرف بيعمله اللاعب، لان هو النادي الاهلي هيعمل ايه؟ هو اللاعب اخلاقه كده. انما بقى اللي انا ما بحبوش انك تطلع تبيع لي الاونطه وتقول اصل النادي الاهلي بيربي ويعلم. والله يا كابتن هوبا لو بيعلم كان اولى علم اللي اتربى في عبه، بدل ما نشوف لاعب زي حسين الشحات وعلامه الصلاه في قرطه قد كده بيضرب زميله بالقلم على وشه وبيسب له الدين على مرأى ومسمع من الجميع في لقطه ما احترمش فيها حد ولا حتى النادي اللي بيلعب ليه. او مثلا كان علم كهربا بدل ما يروح يتخانق مع الكابتن محمد الشناوي ويسبه بابشع الالفاظ، ولما مدير الكره بتاعك يتدخل يتشتم هو كمان. ودي ما كانتش اخر مره الكهربا ده عملها تاني قبل ما تودوه ليبيا، ولكن المره دي مع كولر، ويا عيني مسك الراجل شتايم من ابشع الشتايم اللي ممكن تسمعها، بس الراجل يا عيني مش فاهم حاجه. وطبعا الكلام ده قبل ما انتم ما تحدفوه بالازايز على طول. يا عيني يا اخويا كولر، اتبهدلت انت والله. بس رغم كل ده يا كابتن هوبا انا في حاجه بشيد بيها في اداره النادي الاهلي ونفسي اداره نادي الزمالك تقلدهم فيها. اداره النادي الاهلي هي احسن اداره في مصر، بتعرف تكتم على فضايحها وبتعرف ازاي تخلي ان اللي جواها ما يطلعش براها. ما بالك بقى ان كل اللي انا بهري فيه ده اللي طلع براها، امال لا مؤاخذه جوه في ايه؟ ده بس رد بسيط اهو، درس بمنتهى الادب والاحترام عشان ما تدعوش علينا الاخلاق وتقرفونا في عيشتنا بقى. ويا ريت نادي المبادئ وجماهيره يرحمونا من الاسطوانات اللي شغاله ليل نهار عمال على بطال دي ومفيش منها اي حاجه حقيقيه. الواحد نفسه يعرف انتوا بتجيبوا حبوب المبادئ والاخلاق منين.